One McChicken. السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعت لكم مرة ثانية في هذه اللعبة Locked Up، ولا ما كذا اسمه؟ بالضبط. اللي ما شاف المقطع الاول يا جماعة يضغط على فوق، والله العظيم انه ترى ما نكثر في الكلام يا جماعة. لا تقلم لا تقلم، خليهم يتابعوا. خلي مفاجأة، خلي مفاجأة يا جماعة. ندخل في اللعبة، ما نطول كثير. طبعا وقفنا هنا اخر مرة من بعد ما شفنا مفاجآت والبيبان كانت تتسكر. خلونا ندخل في اللعبة رجان. يلا نفتح الباب، نفتح الباب. Please can you please the door. لا وش صار بالضبط؟ وش صار بالضبط؟ السالفة انه شوف شوف ورا، شوف ورا. لحظة لحظة، شو فتحوا لك شمع حبيبي، فتحوا لك انها الرومانسية. تنتظريني تنتظريني. Okay لحظات لحظات. Okay يعني هي ما لا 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 ما رومانسية هاي ايش يسمونه؟ كانت تريد تصبغ البيت لون احمر بس. ما لحظة، وين ال box اللي هنا؟ ال box خلاص مشلول عاد. لحظة اتوقع كيف في صوت ضحكة يا جماعة. يمكن صار فيها zoom، اتوقع لازم تسوي zoom ولا ننفخ، يمكن ننفخ. والله العظيم تضحك، لسه تضحك. لا ايوه اخوش لا تضحكي، تعالي تعالي. وينك وينك؟ والله العظيم ينزق هذا يا اخي. هذه البنت هذه لعبة نرفز. صراصير موجودين هنا، يعني السالفة هنا الخيوزة. هنا الخيوزة داخل. خلينا نفتح هذا الدرك نشوف يمكن هذا الدرك. Okay اتوقع هي موجودة في الحمام. لحظة، ما حاطة شيء ذي، ما حاطة شيء. Okay ما في شيء. ركز على ركز على الليتات. انفخ انفخ. هذا كان موجود؟ شوف يسار. خلينا ننفخ مكيف، خلينا ننفخ، اقرب انفخ، ماش فايدة. كنا في شيء فوق؟ وين؟ Okay ما في شيء؟ لا سترك يا رب. يمكن هذا. شوف ال window، شوف ال window هنا هنا. ال window؟ ايوه window. يلا ايه والله ما شفته قسم بالله. Bro كيف؟ مايكل جاكسون. مايكل جاكسون اخوي. كيف حياش bye. طالعين طالعين. كيف طالعين؟ لازم نروح. We have to facing يا اخي. Facing her ماش فايده. Me no facing you. Okay please. والله العظيم تنتظرنا. لا اقول ليش. شوف لحظة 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 لحظة. والله اقول لك هنا هنا الطريق. اسمح لي يا اخوي. وش هذا؟ God damn it. وش هذا؟ ايش هذا يا اخوي؟ Bro انت ما تريد تروح تشوفه؟ لا قصد تصفح حاجة ذي. شوف هنا. اقلش قسم بالله ملابس خايس. هذا وش تريد بالضبط؟ لحظة نروح لها، انا اروح لها كذا بدون light. Bro انت بتجيب العيد والله العظيم. افتح ال light رجان. اقول لك راح لك ذاك. Okay قسم بالله نشوف. يلا يلا ورينا. تعالي ما تعالي. تريد لا. قلت لك انا ضبطتك ترى. لحظات لحظة لحظة لحظة. اها حلو. الكورة في اثار رجل على فكرة. ايوه خلينا نفتح هذا الباب. اتوقع جانا ذاك الجن الصغير الحين، الطفل. يا عمي الحق في حد يريد الكورة. كلمة. شلة. طيب انا ما كلمة. كلمة يا وليدي. تعال تعال. انت ليش ما نايم؟ بعدك تسأل ليش ما نايم؟ والله العظيم. شوف ورا. لحظة لحظة لحظة. Okay اتوقع هذا الكورة يريده. يا ساتر. Okay، جاهز انت؟ جاهز. Okay، هو هم هذا الصورة ما كان فاتحين الباب، فاتحين حلو. الباب. اهلا اهلا بالعيد، مرحب مرحب. صداع. في حد يصفق انزين على فكرة. Yeah. شوف انا ما اقدر. لحظة. ها. وش تو؟ اقول لك شلوا عنا flashlight، flashlight ترى. خلي عنك. قسم بالله ما عندنا flashlight. جد! من نفخ؟ ما اعرف، ما انا. لحظة قرب. رجعوا لي اياه. هذا كذا كان ما موجود. هذا بساط له؟ ايه. Okay. يعني ما في شيء قاعد يفتح، يعني انا اللي افهم من هذا اللعبة انه ما يريدوا يفتحوا شيء. يريدوك تروح forward and come backing. صح، عندنا come backing. والله العظيم ينرفز ويوتر الواحد هذا اللعبة. لحظات. يا عمي هذا ويش؟ مطبخ، حمام، ويش هذا بالضبط؟ انا اقول لك هنا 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 الطريق. ها؟ هنا هنا. زين هذا اللوحة، ويش هذا اللوحة؟ فوق فوق فوق. Hate. Hate. كراهية، انا ما اكره اي شخص. حاول تطلع ال zoom بسرعة. لحظات خلينا نسوي zoom. بعده. مصر. مصر مصر. وعلى فكرة سمعت صوت هواء. لحظات. والله العظيم يطلع لك. شوف ال window. هذا اللعبة ينرفز اخوي. شوف ال window. ال window؟ يمين. لحظة. Anywhere here. لحظة، لحظة. دبدوب. حاط لك دبدوب مع شمع. How so cute. Okay، في كورة وفي دبدوب. اتوقع هذا المكان فيه طفل، مستحيل يكون في واحد أكيد. كبير. هذا بغى يلعب معانا ترى. حلو. لا لا ما باغي يلعب. انا اريد اشوف شوي داخل. باغي تشوف شوية بس؟ شوي. لف انزين. شوف يلا. في حد يبكي. يا اخي هذه وين موجودة؟ هذه ويش؟ هذه؟ شوف ورا. اشوف ورا؟ اشوف ورا؟ لا؟ شوف ورا. اشوف ورا؟ شوف ورا. Mother. اقول ليش تصيح انت؟ يا حبيبي قاعد تسوي ذا. Oh my God. شوف طولها، شوف طولها. Oh my God. واصل عاد فوق ذاك اسمه. هذا hell den. وش ما hell den hell Oh my God. جديد dance. هذا اقول لك حروز كاتبه ترى، كاتبه حروز. كيف طوله؟ شو كيف طولك قاعد تصيح انت؟ نروح له وش؟ ها؟ نروح له. خل اقلش لو سمحتي. Excuse me. Excuse me نفع. Excuse me هو اللي طيرهم. خلاص اقرا هنا، اقرا هنا. Okay. Hate كل الاولاد اللي Hell den den sin. Okay بيطلع لك من فوق. You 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 Hate. Hate. I hate you. Okay هذا وش؟ اها okay sorry. Sorry؟ لا لا سكوبي. حلو. طلع اسمها سكوبي بعده. سكوبي دو بابا. لا سروبي. هذا SORBY لا؟ اها سروبي بالضبط. سروبي. وهذا اسمه سروبي. وتحت هذا تحت؟ هذا اللوجو مالها مال القناة. هذا تحت؟ تحت عاد حرز هذا الحروز. استغفر الله. ليل ما فيش مكتوب. هذا جالب جالب الحظ هذا. صدقني لا. ولا جالب العروس، جلب الحبيب. Okay. كده حنفتح الباب شوي. والله العظيم هذا الباب ما فهمت انا ويش هذا الاحمر، هذا الاحمر. Okay صليب، في صليب، في صليب. ايوه في صليب. سوي zoom عليه. لحظات. Okay في حد دايسنا. Slice and dice. اقول لك ركز على ورا. اتوقع حد ورانا. لحظة شوي شوي. نعطيه 360. Okay هذه اللعبة ما يريدك 360، يريدك تروح وترجع حبيبي. ركز معاي. ركز سالفك كمان اوبر يعني. اقول لك طلع بسوي zoom هنا. لحظة بسوي zoom. في صورة، في صورة. وين الصورة؟ هنا هنا تحت يمين. ايوه. Hello Dad we know you be not Salty. Salty. We hope you will be released soon with love. With love. My God. يعني تم الذبح شرعا، بس الروحها ما طلعت تطلع، فتمنياتها بالحب انها تطلع بسرعة. Okay. Good luck, eh? Good luck. Please. Please. لف يمين. Cedar road. Okay، window مسكر، window كان مسكر، تو تسكر ال window. اها، هذا يعني تقول لك حبيبي اليوم ماشي طلعه. يعني حتى ال window مسكر يا جماعة. ماكو طلع حبيبي، يقول لك اليوم هنا. Okay، هذا مسكر. You can't get out. قلت لك ماكو طلع حبيبي، ما قد اتحرك اخوي. حتى انا. اها. Okay حلو. هذا كم يدين؟ 4. 4. Okay. Okay، اما 44 هذه. مو ذاك. مو ذاك. إيه. هذاك العلوم. لحظة، ايش هذا؟ انا صورة. رجع الكهرباء في البيت. انا بابا شله، ما تخليني شله. ازعاج. ماسكه الصورة هي ترى. ماسكه الصورة؟ ايه، جيبي الصورة. شوف ورا. شوف ورا. مو ذا الصوت. لحظة، فاتورة كهرباء. خلي الفاتورة تو ابوي، خلي الفاتورة. محفظة. شوف مخرج، شوف لنا مخرج. لحظات. رجع الكهرب. الامور طيبة خلاص، راحت. راحت؟ ما شاء الله، توسع البيت. ما شاء الله. توسع البيت. صار غرفة وحمامين وصالة. شباب، بيت للإيجار. بطارية، حلو، حصلنا FM. ايه زين. هذا ممكن نحن نستخدمه بعدين. تتوقع؟ ايه. Alright. خلينا نفتح هذا الباب. في حد كان يتسبح اتوقع. ما حد هنا. جميل. Okay. من اسمها ذي؟ مدينته؟ من اسمها؟ ما اريد اعرف. بس ركز على التوقيت. مدينته please، اذا ممكن تطلعي. عندي سالفة. سمعت صوت. ايه هنا. لحظة. موجودة هنا. مدينته. فتحي باب. طيب طلعي شوية. طلعي شوية. لف يمين. في الظلمة. هنا. سيدة. مدينته هنا موجودة. اي ايش هذاك؟ ظل. لا. ترى اللعبة يريدوك تروح كذا. انا اقول لك، تعرف وش السالفة؟ هناك في الادراج. اتوقع هنا؟ هنا الدرج. حاطة صورة. اتوقع حاطة صورة هنا داخل. صورة ويش اخوي؟ ذكرياتهم. ايوه. مفتاح. يا حبيبي. Key for door. تقاس تفتح الباب؟ Okay. اتوقع هذا الباب. صح لا؟ لا. انا ما اريد افتح بيبان. Okay. ماديلتا، ما اسمها ماديلتا، ما اعرف اسمها ذي. ماديلتا تو بتطلع لك. حتى انت حصلت مفتاح له، افتح هذا الباب. اتوقع الباب الاحمر يمكن. الاحمر؟ ابو هذا الباب هو اهم باب. لا يا حبيبي. هذا ما طلع مفتاح حد. كيف نستخرم لكن؟ كيف نعرف ان هذا هو الباب؟ ليش تفتح يا اخي؟ يمكن هذا الادراج اللي هنا، شوف الادراج اللي هنا. ما في شيء؟ لا. Okay، anyhow. انت تضغط شيء؟ اتوقع هذا. Okay. ما هو؟ هو. هوب. قلت لك هو. السالفة فيها حمام اخوي، ندخل؟ ندخل. في loading بعده. في saving. مع اتوقع هنا بيصير العيد. وش does not work؟ Flashlight ما يشتغل؟ يريد بطارية. يا ساتر. اطلع برا. مسكرين ليتات. والغم ما عندنا flashlight لحين. في بطارية هناك، نروح ناخذ البطارية. بس ليش مشوا بطيء جدا؟ إيه. اتوقع في حفلات راح تصير بعد شوية. محتاجين ذا البطارية الحين. Can you please ليش ما ليش ما ضاع ياخذه؟ Okay حلو. كنا ببطارية يمشي واحدة بس. تتوقع في حد ينتظرنا؟ 200 متأكد أنا 1,000,000%. ما دلتا طلع، أقلش طلع، لحظة. شل ال light قبل. وش؟ لحظة شوية، لحظة أقلك بلف. ها؟ بلف، okay. تلف وش؟ ما يبين شيء أصلا. افتح الباب، افتح الباب. ما اسمش مدلتا. فتح الباب مدلتا. وش فتح الباب نحن وين؟ هذا الباب. ماشي يا اخي ما طايح. سوي له light، سوي له light. لحظة شوي، يمكن لازم اخذ. كيف ال light؟ ايوه حلو، فتح الباب. لحظات. اتوقع موجودة هنا هي. Okay لحظة شوي. Okay ورا، ارجع ورا. شي صورة، هذا اي باب؟ باب الاخير، باب الاخير، باب الاخير. يلا تقول لك الملاقاة هناك حبيبي. بالضبط يا حبيبي. وش مكتوب hate؟ بعد تكرهنا ذي. زين وين الباب؟ هنا يمين، يمين. الباب تشفر حبيبي. صار البيت اكبر. Oh my God man. شنطة. الشنطة وفي light، معناته ممكن نفتح شنطة. ممكن نسوي zoom؟ لحظة. في حد قاعد يشخبط ورا. بروح لها. شيء مفتاح، شيء مفتاح. شوف كيف مخبي المفتاح. ها؟ Okay. هذا ما فتح؟ يمكن عقب مال ساعة. ما في شيء؟ هذا الساعة طول عنا اخوي. هذا الباب؟ هذا كلام. لا في حد يركض والله العظيم. اتوقع كذا الباب. ماتيلدا فتحي. لا. ها سمعت صوت. لا فتحي. شو صوت يعني؟ قاعد تلعب معاني، قاعد والله العظيم. تدري وش ترينا نسوي؟ صح. شوف هذا الادراج، شوف هذا الادراج. Okay هذا هو الدرج اللي استخدمناه قبل. خلاص صب. الوضع ينرفز. هذاك المفتاح مال وش عقب؟ شيء من البيبان. يعني الباب. لا تقصد دور ال 360. Okay خلينا ندخل الحمام. اتوقع السالفة يمكن هذا الباب، هذا الباب، هذا الباب. يا ماشي؟ ما يفتح؟ لحظة اسوي zoom. ماشي ما يفتح يا اخي. الحمام نظيف يا اخي. طيب انت ليش مسوي focus على الحمام؟ Okay هذه الصورة نفس الصورة؟ ولا صورة ثانية؟ وين هذا الباب؟ وينه؟ اتوقع هذا الباب. ما ظني. ارجع ورا، ارجع ورا. ما اتوقع هذا الباب. مستحيل يكون هذا الباب. ايوه خوفني ذا. وين؟ اتوقع وين يا اخي؟ اتوقع شيء من ذا البيبان، لان هي مصورة الباب في الواجهة. انا كيف اعرف؟ الوضع ينرفز يا جماعة. يا حبيبي افتح الباب. okay، هذا الحركة ما كانت موجودة. ايوه. خليني لحظة، كان ما موجود صح؟ لا هو نفسه. شوف ذا الادراج، شوف ذا الادراج. هنا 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 العلو. هنا هنا. ايه طلع مفتاح من هذا. كاميرا حبيب، كاميرا. فاتوقع يقول لك لا متصور هذا اللي اسمه. زين، تصور انت تعرف وش يعني العاب رعب وفي كاميرا؟ ايه. يعني الحين يبدا المفاجعات. شليت الكاميرا؟ قاتلنا يعني نصور هذا الساعة. okay صور. كيف تطلع الكاميرا؟ من عندك. يمكن جي. ايش تسوي؟ okay طلع على الكاميرا. حلو. ليش ما مبين شيء؟ ما صورنا زينة. لحظة خلينا نتقدم. ما ينفع؟ ايوه هنا هنا هنا. حلو. شفتها؟ لفلف لفلف الصورة. oh my God، oh my God. سوي back. هذا مجرم. murder. وين ال light؟ افتح افتح ال light. لا لا والله العظيم، والله لا. مو ليه؟ ليش؟ كلمها كلمها، انا ما بكلمها. Excuse me. What's problem? What's problem? وش ليش؟ لحظة لحظة. كلمها كلمها. One mac chicken. تعال ما بتخلينا. مو one mac chicken. دق دق بيبان. انت ما بتخلينا. شرش. بدخل لك تبى اطلع منك انا. افتح. روح روح هنا، روح الباب. فتح الباب اقل شيء. روح هنا، روح هنا. وين one mac chicken اول شيء؟ روح هنا. هنا هنا؟ لحظات، في صورة هنا مال مين؟ نصور هذا، نصور هذا، نصور هذا اللي اسمه. حلو. يعني انت وين هذا المكان؟ هذا المكان اظن هو تحت ال light. هنا لا؟ ايوه. اقول لك انت متاكد باغي تصور؟ ايوه. اتوقع بعيد يحتاج. اتوقع من صوب. عكس عكس الصوب الثاني. لكن اول شيء اللي في يمين شوف حد فيه. hello. يلا منا. ايوه منا بالضبط. عطى ما طلع شيء يا اخي. لا لا بعده بعده ما صحيح. ما صحيح؟ رجع reverse، شو رجع reverse كذا؟ يلا okay. يمكن شوي zoom زيادة. يمكن ما قدر اطلع. ليش؟ ليش؟ سوي zoom slide و zoom. ما عليه ما عليه، ما يخلوك تطلع. عقل طب وليدي. تو يا حبيبي كأنه في شيء؟ كأنه ما هو ما هو. لحظة خلينا نشوف الصورة مرة ثانية. نروح نشوف الصورة. الوضع ما طيب يا سارة، والله الوضع ما طيب. قسم بالله ذا اللعبة ما يخليك. هذا انا حق ياسين شخصين. هي تحت، لكن تحت لا؟ okay. والثانية شوف الثانية. هذا ما هو بعد ال light، ما بين ال light الاول والثاني. عرفت عرفت عرفت. خلاص تسوي. okay يا جماعة. اوب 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 حصلنا. انت تشوف في حد متشلق فوق؟ ول انا ما مركز يا اخي. ما مركز؟ ركز عقب. هذه كسر دق الباب تراها. طاف ثابت، طاف ثابت. عقل غيب غيب عقل الصورة ما باغلنا خلاص. بيحتفظ بالصورة ده. رجع ورا. okay بدينا. وين ما الليتات ما يشتغل سيده هنا يبدا العرس. ايوه بالضبط. ماديلتا please can you. خليها تو خليها. اتوقع نصور هذا 200 200. يلا. والصورة الثانية، شوف الصورة الثانية. الصورة الثانية كذا. okay حلو. جاهز تصور؟ اوه انا جاهز. اتوقع تطلع بشكلنا ذي. انا قلقت يطلع بشكلك. ايه تريد تلعب بالصور شكلها. يلا انا جاهز. اول صورة وش؟ هذه؟ بنصور هذا. alright كذا لا؟ اها. في حد في الصورة. قلت لك يا اخي بتطلع. في حد في الصورة bro. اوه مو صار له ذا bastard. هذا الزوج؟ قسم بالله. اوه وش تريد لهذا اللعبة bro؟ هذا وش ماسك يا اخي؟ مطرقة له مو بارة. متنتفة ذا. هي اللي متنتفة. شو كيف؟ يلا نصور الصورة الثانية. كيف كان؟ كذا؟ ايه تقريبا كان كذا. لا شوي ورا. ورا؟ ايه كذا مرة. God damn it. I did it! I did it. روق الصورة. روق الصورة. Oh my god. Oh my god. Don't leave me. هذه قتلت هذا يعني. بالضبط. هذا تكملة الصورة الأولاني. okay هذه قالت يعني قلنا مو صار يعني. بالضبط. تحكي لنا يعني. okay. شوف يسار. عن طريق الصور يعني. فهمت له؟ يا جماعة ترى اللعبة يبغى له روح رياضية. يا ساتر، خلينا نشوف هنا هذا المراية يمكن. لكل محبين أفلام الرعب والعاب الرعب يا جماعة لا تفوتوا هذه اللعبة. أقول لك أنا أقول لك تبي يطلع لنا شيء. أقول لك ماتيلدا ترى معصبة ترى. أنا أقول لك تبي يطلع لنا شيء. أتوقع لازم ننهي الحلقة. أتوقع لازم ننهي الحلقة ولازم ننام. ماتيلدا ما عليك ما عليك والله حقيك يا جماعة. قصة تقول شيء ترى. قالت لك you know what to do you have to do it. أنا ما أكمل والله العظيم ما أكمل. كيف السالفة؟ كيف السالفة؟ افتح الليت. وإيش اللي تفتح الليت؟ أنت هنا ما معطينك خيار تسوي شيء. لحظة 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 لحظة. أتوقع ما شفنا كمان. كان معكم منذر عادل من Infinite Gaming. أتمنى أن عجبك الفيديو، اضغط like subscribe عشان نشوف إذا كان حابين نكمل هذه اللعبة. إلى أن نلتقي في فيديوهات ثانية. سلام. How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap.